نلتقي من جديد أصدقائي مع الدرس 1004 لنتابع 5 فقرات خاصة بالتنسيق. We meet again, my friends, with lesson 1004, so we can follow up with some 5 paragraphs of coordination. الفقرة رقم 500 تشرح فكرة برمجة الأزرار في النموذج عن طريق إنشاء زر أو عن طريق ربط البرمجة بالقائمة. Paragraph number 500 explains the idea of programming the buttons in the form by creating a button or by linking the programming to the menu. البند تظهر له رسالة، ويوجد أيضا لنأخذ البند. هذا هو البند. عندما نختار أحد هذه البنود تظهر لنا رسالة أي أنك اخترت البند الفلاني. أما النموذج الآخر الموجود في هذا الدرس هو عبارة عن أزرار. عندما تختار زر معين أيضا تظهر لك نافذة، وهذه النافذة هي متشابكة مع النموذج الآخر، إنها نافذة واحدة نفس مبدأ الأسطر. لنلاحظ كيف تمت هذه البرمجة. عندما نعرض برمجة الزر الأول إنه يعرض لنا يوزر فورم الأول. يوزر فورم الأول عندما يتم عرضه يقول أنني لدي 6 أزرار، كل زر من هذه الأزرار تقول اذهب واستدعي الماكرو 4. الماكرو 4 موجود بالمليون. نلاحظ أن الماكرو 4 هي عبارة عن رسالة تقول أنني سوف هذا الزر هو للماكرو. فإذا المسائل بسيطة، البرمجة الأولى هي بسيطة، أي أن أي برمجة تم تنفيذها يعرض لدينا الزر. أما البرمجة الأخرى هي عبارة عن نموذج له قائمة. عندما نختار إحدى هذه القوائم ونقول استعراض فإذا تظهر لنا رسالة وتقول أنت ضغطت نقول لا. لنلاحظ البرمجة الموجودة في هذا الزر. إنه يعرض أسطر برمجية تقول إنني يجب أن تظهر يوزر فورم 2. يوزر فورم 2 عند التنفيذ يقول أن اليوزر فورم عند الإقلاع يوجد حلقة تقول I من 1 إلى 6، والليست بوكس الموجود في هذا النموذج يأخذ إضافة بنود نص زائد الرقم الموجود في الآي، وبذلك نحصل عند الإقلاع على بنود بهذه. أما عندما ننقل هذا الزر تظهر رسالة. فإذا يوجد برمجة في هذا الزر تقول أن إذا تم تحديد بند من بنود في الليست بوكس 1، أي أن الليست بوكس 1 تساوي ناقص 1، إذا كانت تساويها فإذا يجب أن تكون غير محدد أي شيء. تنفذ الرسالة أنك يجب أن تحدد إحدى البنود وتنتهي البرمجة. أما إذا list book 1 list index لا تساوي ناقص 1 إنها تم تحديد، فإذا تظهر رسالة تقول لقد تم تنفيذ الماكرو الذي هو رقم الليست، يعني الماكرو الأول هو رقم الأول، رقم الثاني رقم الثاني. وبذلك ننتهي من هذه البرمجة ونكون قد درسنا موضوع عن طريق الأزرار أو عن طريق القائمة التي تساعدنا في برمجة الزر وإظهار مسائل. أما الفقرة رقم 499 توضح لنا طريقة إضافة بند للقائمة. Paragraph number 499 explains how to add an item to the list. يوجد لدينا 3 طرق لبرمجتها. لنأخذ مثال.
المثال الأول أن هذه القائمة عرضت أسماء افتراضية موجودة وأعطتها أرقام. أما المثال الثاني وهي عبارة عن قائمة نموذج عرض ما هو موجود في خلايا الإكسل. ويوجد لدينا المثال الثالث مشابه لهذا المثال، لكنه يعرض لدينا نفس خلايا الإكسل بطريقة الحل. لنأخذ ونتعرف مع بعض ما هي البرمجيات التي طبقت هنا. الظل يعرض لدينا موديول معين، يقوم هذا الموديول بشرح أن اليوزر فورم له ليست بوكس، والنود سورس الخاص بهذا الليست بوكس يكون فارغ، وتبدأ الحلقة بإضافة من I1 إلى 12، وبذلك يأخذ اليوزر فورم 1 الليست بوكس إضافة ايتم، هذا نص وهذه إشارة، ويضاف لها ما يكون قيمة الآي هنا تكون 1، عند النكست الآي تكون 2، تكون 3. فإذا بهذه الحالة نحصل على 12 ايتم على خلايا. لنلاحظ أنها تم إضافة النصوص والإشارة ومن ثم الرقم. أما البرمجية الثانية هي عبارة عن ربط اليوزر فورم 1 ليست بوكس الخاص بها والنود سورس الخاص بهذه الليست بوكس مع ما هو موجود بالشيت 1 المجال من أي 1 إلى أي 12. فإذا إنه يأخذ المجال مباشرة ويطلب عرض باليوزر فورم. فإذا إنها برمجية سهلة نستفيد من الخصائص الموجودة بالنود سورس التي هي أيضا موجودة في خصائص هذه الأداة. إذا أحببنا أن نعرف النود سورس إنها موجودة هنا، إنها هذه هي التي نتحكم بها. فإذا البرمجية الثالثة التي لا يوجد لها زر إنها عبارة عن نفس، إذا كانت الأولى الثالثة إنها مشابهة للعرض بخلايا الإكسل لكن عن طريق الحلقة. نقول أن اليوزر فورم الليست بوكس 1 نود سورس فراغ، يوجد حلقة فوق تقول أن السطر من 1 إلى 12، واليوزر فورم 1 ليست بوكس 1 اد ايتم تضاف إليها بند جديد. من هذا البند يكون من الشيت 1 الذي نحن نعمل عليه والخلية التي تأخذ الضوء اللي هي 1 1، فإذا إنها من أي 1. ومن ثم نأخذ next للرو وتأخذ الضوء 2، وبذلك تأخذ الخلية 2 1، أي العمود نفسه نقطة A، لكن هنا يصبح أي 2 يأخذ محتويات A، وبذلك تظهر لنا النافذة والأداة مشابهة للظل الثاني. لكن الظل الثاني استفدنا من خاصية الليست بوكس والنود سورس، أما هنا تابعنا الحلقة لكي تقوم بإضافة البيانات البنود الموجودة عن طريق ما هو موجود بالإكسل. نلتقي. الفقرة رقم 495 بسيطة ومفيدة للتحكم بتنسيق التاريخ في النموذج. Paragraph number 495 is simple and useful for controlling the date format in the form. كيف يمكن أن ننسق هذا التاريخ؟ عندما نريد أن نضع تاريخ اليوم نقوم بتفعيل هذا الفورم. هذا الفورم يعطينا تاريخ الآن لأننا كتبنا هنا النوم. أما عندما نعطي أوكي فإذا يعطينا الاحتمال الثاني من
النافذة التي هي تاريخ مسجل سابقا، لكن نستطيع أن نظهره بتنسيق معين. نلاحظ أن NNM يعني سوف يظهر الشهر باسمه، فإذا ظهر أيار 2016/10. طبعا نحن نستطيع أن نتحكم بالتنسيق مثل ما نريد. لنعيد الأسطر البرمجية: المتغير الأول والمتغير الثاني. المتغير الأول نعطيه الدالة التي هي now لكي تعرض لنا تاريخ اليوم. أما المتغير الثاني يأخذ تاريخ سابق، وضروري أن نضع إشارة المربع من الأول والأخير لكي تتحسس على أنها تاريخ. هنا نعطي أمر مسج بوكس: أعطيني المتغير الأول في رسالة، وأعطيني المتغير الثاني في رسالة، لكن سوف تستخدم PPA فورمات، التنسيق الخاص بالPPA، وهي أن نقصد التاريخ فاصلة، هذا هو تنسيقها الدي 2، ونستطيع هنا أن نضيف دي، ونلاحظ النتيجة أنه سوف يعرض لدينا اليوم أيضا الجمعة أيار 2016. فإذا من البرمجيات المهمة والبسيطة إذا أحببنا أن نغير تنسيق التاريخ عندما يعرض في النموذج. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة. الفقرة رقم 494 خاصة بإزالة المسافات الزائدة من الفقرة المكتوبة. Paragraph number 494, especially removing extra spaces from the written paragraph. الفقرة رقم 491 هي للتحكم بتحديد بنود القائمة. هل يمكن تحديد عدة بنود أو تحديد بند واحد فقط؟ Paragraph number 491 is to control the selection of menu items. Is it possible to select several items or select only one item? لنرى كيف يمكن هذا. لدينا هذا النموذج، عندما نحدد افتراضيا خلية واحدة أو بند واحد. أما هذا الافتراض يمكن أن نحدد عدة بنود غير متجاوزة. أما هذا الخيار يمكن بواسطة النقر على زر اليسار والسحب إلى الأعلى أو إلى الأسفل تحديد عدة بنود. كيف يتم ذلك لنا؟ البرمجة بسيطة، إنها عبارة عن برمجة موجودة في هذه الخيارات. تعالج الاحتمال الأول تحديد منفرد، خاصية خاصة بليست بوك، والتحديد المتعدد، وثم التحديد هذا هو التحديد المنفرد، هذا هو التحديد المتعدد، وتحديد الإشارة. لكي نكون أوضح سوف ننقل هذا هو التحديد المنفرد. أما التحديد المتباعد إنه هذا هو التحديد المتباعد. أما التحديد الذي يشمل عدة بنود إنه هذه هي البرمجة. أما زر الأوكي لنلاحظ ماذا يقول زر الأوكي. عندما نحدد وننقل زر الأوكي يظهر لنا هذه الرسالة، أي أنك تم تحديد البند الفلاني من البند الفلاني. عندما ننقل الزر الأول ونطلب أوكي يحدد بند واحد. أما عندما نحدد عدة بنود ونضغط أوكي نلاحظ أنها تسكت كل البنود. كيف يتم ذلك؟ فإذا يوجد برمجة في الأوكي في الموافق، وهي تقول إذا البند الموجود في ليست بوك كان يساوي -1 يرجى إظهار كلمة لاش. يعني لنفترض أننا فعلنا وضغطنا الأوكي لا يوجد شيء. فإذا هذه هي الأسطورة الأولى. أما
عندما تكون حلقة تقول أن الآي من 0 إلى آخر بند موجود في القائمة، ونقول إذا القائمة هنا كانت محددة أي واحد، إذا كانت محددة تضاف إلى المتغير، وإذا لم تكن محددة تنتقل إلى حلقة جديدة، وهكذا نحصل على مثال تقول تم التحديد مع مسافة إنتر لتأخذ سطر جديد البنود كلها. ولذلك نرى أن الأسماء كلها تكون متتالية تلو الأخرى، وتظهر لنا رسالة لتقول لنا أن هذه البنود تم إصلاحها. أشكر متابعتكم أصدقائي، نلتقي الأسبوع القادم مع معلومات جديدة. إلى اللقاء. Thank you for watching, my friends. See you next week with new information. Bye.